عنتر يحيى المدافع اللي كان عنده تدخلات كما يحب الخاطر، كان يلعب بالحرارة وثاني كان يهاجم، عنده رأسيات ولا في الأحلام، يدخلها للشبكة direct. هنا ماركا هدف مهم، شكون يشفى له contre شكون، كان ولا جات الراسو صعيب يضيعها في الشبكة direct. وكان ثاني ماركي les coups francs، هذا coup franc شباب ماركا ياه، الله قالوا كيما يحب الخاطر. والرأسيات بلا ما نحضروا، هنا هدف contre الأرجنتين في ودية ماركاها له كيما يحب الخاطر. ومسك الختام contre مصر، هنايا contre مصر جاتو فرصة خطيرة قبضها الحذاري، تخيل كيفاش قبضها هنايا، الجول خرج كاع الطاقة تاعو، بصح عنتر يحيى يستسلم، لا لا هنايا خرج كاع القوة والطاقة ديالو، بوم يا جدك اروح انت وقبضها، يا هذا البيت يا ليش فالو ياه، علقها له وين يسكن الشيطان، اروح انت وقبضها درك. وش رايكم في عنتر يحيى المدافع اللي كان يلعب بالحرارة والجرينتا؟